السلام عليكم. مرحبا بكم في الحلقة 29 من قناة عالم الإنسان. بدأنا في الحلقة السابقة بشرح جهاز الغدد الصم، حيث تعرفنا على جميع الغدد المرتبطة بهذا الجهاز باستثناء الغدة الزعترية، وذلك لأننا سنقوم بشرحها في الحلقة الخاصة بالجهاز الليمفاوي. أما اليوم فسنبدأ بشرح الآلية التي تعمل من خلالها هذه الغدد، حيث تعمل هذه الغدد على بناء وإفراز مركبات كيميائية فريدة من نوعها تعرف بالهرمونات، ثم تنتقل هذه الهرمونات من خلال الدم إلى مجموعة متفرقة من الأعضاء لتؤثر فيهم، ولا تؤثر هذه الهرمونات إلا في خلايا خاصة تسمى الخلايا الهدف أو التارجت سيلز. ولكن كيف سترتبط هذه الهرمونات بالخلايا الهدف؟ وللإجابة على هذا السؤال علينا معرفة التركيب الكيميائي للهرمونات، حيث تتركب الهرمونات إما من الأحماض الأمينية أو الأمينو أسيدز والتي تكون ذائبة في الماء، أو من مشتقات الدهون والتي تكون ذائبة في الدهون. وكما شرحنا فيما سبق، فإن الأغشية المغطية لخلايا جسمنا مكونة من الدهون، وهذا يعني أن الهرمونات الذائبة في الماء لا يمكنها النفاذ منها، ولذلك تغطى الخلايا الهدف بمستقبلات خاصة لهذه الهرمونات لتتيح لها الدخول إلى الخلايا، بينما يمكن للهرمونات الذائبة في الدهون الدخول بسهولة إلى الخلايا الهدف، ثم تلتقي بمستقبلاتها من داخل الخلية. وفي كلتا الحالتين تدخل الهرمونات إلى الخلايا لتغير نشاطات هذه الخلايا، وذلك بزيادة بعض الوظائف وتقليل البعض الآخر، والهدف من ذلك هو الحفاظ على استتباب الجسم. إن كانت الهرمونات تعمل للحفاظ على استتباب الجسم، فذلك بسبب النشاطات أو العادات التي نقوم بها، أو حتى الأغذية التي نقوم بتناولها. فعلى سبيل المثال، عند تناولنا للسكريات بشراهة سينتج عن ذلك زيادة كبيرة في نسبة الجلوكوز في الدم، فتقوم غدة البنكرياس بمعالجة هذه الزيادة من خلال إطلاق هرمون الإنسولين من خلايا بيتا الخاصة بها. بعدها يتوجه هرمون الإنسولين إلى الكبد ليدخل إلى خلاياه الخاصة أو الخلايا الهدف، وذلك لتحفيزها على خزن الجلوكوز على شكل جلايكوجين أو دهون، وبهذا تبدأ نسبة الجلوكوز بالانخفاض والرجوع إلى نسبتها الطبيعية في الدم. أما في حين امتناعنا عن تناول السكريات لمدة طويلة سيؤدي ذلك إلى هبوط نسبة الجلوكوز في الدم، فتقوم غدة البنكرياس بمعالجة الأمر مرة أخرى من خلال إفرازها لهرمونها الجلوكاغان من خلايا ألفا الخاصة بها، ليتوجه بعدها الجلوكاغان إلى جميع خلايا الجسم لتحفيزهم على إرجاع الجلوكوز المخزون إلى الدم، وبنفس الوقت يتوجه إلى الكبد لتثبيط عملية خزن الجلوكوز إلى جلايكوجين أو جلايكوجينيسيس، وقلبها إلى عملية تفكك الجلايكوجين إلى جلوكوز أو جلايكوجينيلايزيز، وبهذا يكون هرمون الجلوكاغان قد أعاد الجلوكوز إلى نسبته الطبيعية في الدم. تنشأ أمراض الغدد الصم في الغالب نتيجة فرط أو قلة إفراز بعض الهرمونات، مما يؤدي إلى فقدان الاستتباب، وهنالك أسباب عديدة تؤثر على إفراز الغدد للهرمونات. أحد هذه الأسباب هو اضطراب الغدد الرئيسية الموجهة للغدد الثانوية، فبطبيعة الحال تنحصر وظيفة بعض الهرمونات بالتحكم في إفراز هرمونات أخرى، والتي تكون هي الأخرى مسؤولة عن إفراز هرمونات أخرى أيضا. فبعد أن يبدأ هرمون رئيسي بعمله تبدأ سلسلة من الهرمونات بعملها واحدة تلو الأخرى بشكل تدريجي، وتسمى هذه العملية بالتسلسلات الهرمونية هرمون كاسكيدز. وأحد أمثلة هذه التسلسلات هي سلسلة المحور الوطائي النخامي الكظري Hypothalamic Pituitary Adrenal Axis، واختصارها HPA Axis.
وهي مجموعة من التفاعلات المعقدة تحدث بين 3 غدد لتنظيم الكثير من ممارسات الجسم اليومية كالهضم والمناعة والجنس، وتقوم بذلك من خلال تنسيقها مع الجهاز العصبي عامة والجهاز العصبي الودي على الأخص. فعند قيامنا بالمجهودات البدنية يبدأ جهازنا العصبي الودي بخفض ضغط الدم في الجهاز الهضمي ورفعه في اليدين والقدمين، بينما يكمن دور جهاز الغدد الصم بتحضير جميع العناصر التي يحتاجها الجهاز الودي في عمله. والمسؤول الرئيسي عن عمل هذان الجهازان معا هو غدة تحت الوطاء أو الهايبوثالموس، فهي مركز اجتماع الجهازين، حيث تقوم بمراقبة كل ما يحدث في الجسم من خلال رصدها للإشارات الكيميائية التي ترسلها مراكز الحس التابعة للجهاز العصبي. عند تعرضنا للخطر تترجم مراكز الحس المعلومات الحسية وتنقلها إلى الدماغ، لتبدأ منطقة تحت المهاد بإفراز الهرمون الموجه للكظر أو CRH، والذي ينتقل عبر الدم إلى الغدة النخامية، وذلك لتحفيزها على إطلاق الهرمون المحفز لقشرة الكظر أو ACTH، والذي ينتقل عبر مجرى الدم إلى قشرة الغدة الكظرية، وذلك لتحفيزها على إفراز العديد من الهرمونات كهرمون الأدرينالين والكورتيزول، واللذان يهيئان حالة الجسم لعمل الجهاز العصبي الودي، فيقومان برفع ضغط الدم لتوفير الأكسجين الكافي للعضلات وزيادة نسبة الجلوكوز في الدم لتغذية هذه العضلات، كما ويقومان بتثبيط جميع الأنشطة الغير مهمة لتوفير الطاقة. هذه هي الميكانيكية التي تتم من خلالها سلسلة HPA Axis. وعند ابتعادنا عن الخطر تتوقف غدة تحت المهاد عن إطلاق هرمون CRH، فتتوقف على أثرها الغدة النخامية عن إفراز الهرمون المحفز لقشرة الكظر، مما يؤدي إلى توقف إفراز هرمونات الخوف التي ذكرناها وانتهاء مرحلة الخوف والقلق، ويستمر تأثير هذه الهرمونات لفترة أطول من تأثير الإعازات العصبية حتى يتم تفكيكها من قبل الأنزيمات. لذلك نلاحظ تأخر عودة الشخص الخائف أو الشخص الذي قام بمجهود بدني حديثا إلى حالته الطبيعية. هنالك سلسلة هرمونية أخرى تتولى تنظيم الكثير من الفعاليات والنشاطات الأساسية، وهي سلسلة المحور الوطائي النخامي الدرقي Hypothalamus Pituitary Thyroid Axis أو HPT، والتي يتم من خلالها تحفيز الغدة الدرقية على إفراز هرموناتها الخاصة للحفاظ على استتباب الجسم. فمثلا عند تعرضنا للبرودة تنخفض درجة حرارة الجسم، فيتدخل جهاز الغدد الصم فورا بعد استشعاره للتغير الحاصل في درجة حرارة الدم، فعند وصول الدم البارد إلى غدة تحت الوطاء تتحسس خلايا هذه الغدة درجة حرارة الدم المنخفضة، فتقوم على أثرها بإفراز الهرمون الموجه للغدة الدرقية أو TRH، والذي ينتقل عبر الدم إلى الغدة النخامية لتحفيز خلاياها على إفراز الهرمون المنبه للغدة الدرقية أو TSH، والذي ينتقل إلى مجرى الدم ليجد مستقبلاته في الغدة الدرقية، ثم يبدأ بتحفيزها لإفراز هرمون الثايرويد المنظم للاستتباب، والذي ينتشر إلى جميع خلايا الجسم. وبسبب قابلية هذا الهرمون على الذوبان في الدهون فإنه يخترق أغشية الخلايا بسهولة تامة، ليدخل بعدها إلى نواة كل خلية ويتمكن من التحكم في مجمل وظائف خلايا جسمنا. وبما أننا نحتاج إلى رفع درجة حرارة الجسم، يقوم هرمون الثايرويد بحث الخلايا على تفكيك الجلوكوز والحصول على ATP، وذلك من خلال تحفيز الحامض النووي المكون للأنزيمات المفككة لجزيئات الجلوكوز، وذلك للحصول على الكثير من جزيئات ATP والتي تعطي الجسم طاقة حرارية عالية، وبهذا يكون الدم قد استعاد حرارته الطبيعية بفضل هرمون الثايرويد. كما ويقوم هذا الهرمون بتأثيرات أخرى على الجسم مثل الحفاظ على ضغط الدم وتعزيز نمو الأنسجة وتحفيز إفراز العصارات الهضمية،
بالإضافة إلى الكثير من التأثيرات الأخرى. وبعد عودة الجسم إلى حرارته الطبيعية، تتوقف غدة تحت المهاد عن إفراز الهرمون الموجه للكظر، ليتوقف بعدها المحور الوطائي بشكل كامل. نستنتج مما سبق بأن كل عملية كيميائية تحدث داخل الجسم تتم بفضل جهاز الغدد الصم، وكل تأثير خارجي يطرأ على الجسم لا بد أن يتدخل هذا الجهاز الفعال في تقليل شدة هذا التأثير. إلى هنا نكون قد أنهينا شرح جهاز الغدد الصم بالكامل. انتظرونا في الحلقات القادمة لإكمال شرح بقية أجهزة جسم الإنسان، ولا تنسوا دعمنا بالاشتراك والإعجاب والمشاركة. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.